غلطة إذا يعود الزمن تصلحيها. غلطة. اليوم هاي نشطنا الذاكرة. إيه غلطة. يمكن راح أكون قاسية على نفسي. شلون كنتي مو قاسية على نفسك؟ لا يعني أختار أنه هذه الغلطة عندما دخلت إلى معترك الفن. معقول. وظلمت. تصريح قوي. يعني لو أسترجع ذاكرتي ممكن ما تدخلين الوسط؟ أنا ما أعتقد تقدر. أنا أحب الفن جدا وأحب مهنتي جدا لكن بسبب الإجحاف والظلم. بكيتي أيام على بسبب الظلم؟ طبعا. بكيتي من شفتي ممثلين دا يشتغلون يعني عرض عمل أنت ما بيه فبكيتي؟ لو شو وقت وصلتي لمرحلة الانهيار؟ لا بكيت لأنه في أسماء لا تستحق أن تكون في موقعها. نعم حقك. سريعا إذا عمرك وأقطعك لحظة لأن أنت اليوم أعطيتني لجرين كارت كله لك أنه أنا أعمل ما أريد وأفعل ما أريد. وأيضا ما غثني أنه من أتى وراءك أصبح الآن أمامك ستايل ستار لكنه ألف باء الفن ما يعرفه.